السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم وياكم محمد قاطع الصعوبات. والله مشتاقينكم، شلونكم، شخباركم؟ والله فترة عنكم. اليوم ويانا لعبة، انا حبيت اسوي لعبة، فحبيت انه تكون فكرة اللعبة اول شي. الفكرة حبيت انه بالاول تكون اشواك تنزل من السما، واللاعب مكعب يتحرك يمنى ويسرى ويوخر من الاشواك، اذا ضربته يموت. زين، ضفت هذا الشي، بعدين فكرت ايش راح اسوي ورا الاشواك. فكرت، ضفت ثاني نقطة، صعوبات. ثلاث صعوبات ضفت: السهل والمتوسط والصعب. الصعب ضفت بيه ميزة اللي هي كل 50 ثانية راح تزداد الصعوبة، يعني بشكل قوي. والميزة الثانية او النقطة الثانية هي انه شو اسمه الاحجام مال الاشواك راح تكبر. والميزة الثالثة هي انه اللعبة مو تطبيق ولا تنزيل ولا سالفة طويلة، لا، اللعبة عبارة عن موقع راح اخلي لك اياه بالتعليقات. هذا الموقع مجرد ما تدوس عليه راح يوديك الى اللعبة بشكل مباشر، تدخل تلعب، بس لازم نت. تلعب وشي عادي. اللعبة حلوة وراح اخلي لك اياها بالتعليقات ان شاء الله. ثاني شي، اني اتحداكم الكم يا متابعين انه منو اكثر واحد يظل عدد ثواني. انا ضفت عداد ثواني فوق، يعني ورقم قياسي ها. فاريد اتحداكم الكم منو اكثر واحد يقدر يجيب عداد ثواني. اني كحد جبت يمكن 110 ثواني، 105 ثواني، ما اتذكر بالضبط. جبت هذا العدد من الثواني. طبعا اذا تسألون عن صوتي، انا استوني قاعد من النوم وبديت اصور. المهم، فالرابط هذا تلقونه بالتعليقات ان شاء الله اذا ما انسى، واذا نسيت راح اخليه ايضا بالتعليقات، بس يجوز بعد فترة. المهم، انتوا وين بالتعليقات ذكروني ذكروني. تمام. فالمهم، مع لهنا وصلنا لنهاية المقطع، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.